كبيدات، عرفتي كنت كندير واحد الحاجه، عرفتي ملي كتزير بيا شحال هادي، ما كيكونوش عندي فلوس وكنحس بها كتزير، عرفتي اش كندير؟ مثلا عندي 100 الاورو، كنهز 50 كنصيفطها للوالده. واش فهمتوا ال plan؟ ناري البنات، اللي غيفهموا هاد النقطة راه مرضيين. كنهز 50 كنصيفطها للوالده، عرفتي راه بحال الا عطيتيها الله وربي كيدوبلها لك وربي كيجيب لي ال double. وحق الله البنات، اللي درتو الوالدين، اللي درتو كيرجع مثني ومثلث ومربع. وباش ما تهليتو، باش ما ربي كيزيد يتهلا فيكم. تهلاو كبيده ديالي في الوالدين وكونوا مرضيين الوالدين، ربي عمره ما يخيبكم، عمره ما يحشمكم. عرفتي البنات، راه يقدر يطرى لكم معجزات برضات الوالدين. علاش؟ لانكم كترضيو والديكم كترضيو الله. okay، فالله يسهل عليكم ويفرحكم. وانا البنات في واحد القاعدة من صغري، عرفتي البنات، ما كتحلى لي حتى حاجه. شوفوا، كنكون في شي بلايص زوينين، في ريستورات زوينين، خرجات زوينين، تسافيرات زوينين، اي حاجه، فين ما نكون كنتشحال. شوفوا، واحد الحاجة راه بزاف الناس غيكونفيرميوها ليا، اللي درتوها على الوالدين كترجع لكم مدوبله. شحال هادي كان ال salaire ديالي 1200، واش يلاه البنات كيمشي لي في الكرا، يمشي لي هنا، يمشي لي هنا، وشحال تقدر تبقى لي؟ مثلا 200 اورو ديالي، 200 اورو، كنقول نحيد 100 الاورو نصيفطها لامي و100 نخليها ليا. شوفوا البنات، اقسم لكم بالله، اقسم بالله البنات، ما كيجي فين كيكمل، ما كتجي فين صيفط الوالدة ديك 100 الاورو، ما كتجي فين كتكمل ليا انا ديك 100 اورو اللي بقات عندي، حتى ربي كيعوضها ليا مثنيه ومثلثه. عرفتي البنات، من عرفتي راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. راه اي حاجة شتي ملي كتعطي الوالدين بحال اللي عطيتي لربي الحبيب. تخيلي معايا تعطي ربي الحبيب، ربي البنات الدنيا كلها، كلشي ديال الله، اي حاجة بغيتو تتمناوها في يد الله، ياكم؟ غدا لا بغيتي مثلا يلا تولي مليارديره، بغيتي الاولاد، بغيتي اللي بغيتي، اللي تمنيتي، بغيتي الديور، ربي قادر يقول كن فيكون. وتخيلي معايا انت تعطي الله، واش فهمتيني؟ ربي يعطيك مثني ومثلث. قلت لكم كبيدات، تكونوا مرضيين الوالدين، اقسم لكم بالله العلي العظيم ما كايناش شي حاجة تمناوها وما يوصلكمش ليها ربي الحبيب. تكوني مرضية الوالدين، حسبي الدنيا فين يديك، بين يديك. تكوني مرضية الوالدين، شوفي، يديروا لك bande على عينك وطالقين في واحد الطريق، يعني غير غاده والطريق فيها تقابي، يعني هاد الطريق ولكن تقبه تقبه تقبه. شتي بداك رضا الوالدين ما تجيش رجلك في التقبه. يعني ما نعطيكم مثلا، نتوما تفهموني، الرابح من الوالدين والخاسر من الوالدين. شوفوا البنات، ربي قال لك طاعة الوالدين مقارنة، طاعة الله مقارنة مع طاعة الوالدين. تخيلوا معايا العظمة اللي دار الله للوالدين. الطاعة ديال الله، يعني داكشي اللي خصنا نديرو على الله، الطاعة ديال الله مقارنة مع الطاعة ديال الوالدين. يعني تخيلوا معايا الا والديك كانوا فرحانين ربي فرحان. فهمتوا كبير ديالي؟ اذا تهلاو لي في والديكم، تهلاو اللي قديتو، اللي قديتو، باش ما قديتو. شوفوا شحال ديال البنات، انا لما نكون كندير شي حاجة زوينة كنبقى نقول الله، تمنيت هذه لماما، تمنيت هذه لبابا، كون معايا خوتي ديما، surtout ماما وبابا ديما في راسي. كنقول ما كرهتش مشيت لفرنسا ناكل، نتفكر بابا وماما، نخرج لشي بلاصة زوينة نقول ان شاء الله نجيب بابا وماما هنا. مثلا كنت غير في داك الحمام مثلا، ديك الخطرة كنت نقول الله نجيب ميمتي لهنا الا تقدر. يعني شي حوايج بساطين بغيت نوصل لكم. انا ديما كونوا مرضيين كبيده ديالي، عمر ربي يخيبكم. فرحوا والديكم، فرحوا احبابكم، فرحوا الناس العزازين عليكم، عمر ربي يخيبكم. باش ما كنتو كريمين في الدنيا، باش ما تلقتوها، باش ما ربي كيتلقى عليكم، باش ما زيرتو، باش ما كتزير. ما تزيروش كبيده ديالي، رخفوا باباها، رخفوها، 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 ربي غير يرخف عليكم. وهذه النصيحة تبعوها والله. اللي حاسه براسها مزيره ولا شي حاجه، ديري شي صدقه على ميمتك، عطي لميمتك شي حاجه، شري ال cadeau ولا واخا امك عندها، واخا عندها، شري لها بارفان، عطيها 50 اورو، 100 الاورو، وتشوفي ربي كيفاش يدوبلها عليك. فوح عليكم.